شعركن، والله العظيم انصحكن لو ننشر لون شعركن تتلون الدنيا وياكن. والله العظيم من لون الشعر، صلوات على محمد. اي والله صحيح. كل ساعة واحد يخابرني. هسه من الساعة 1 خابرتني من البصرة، والله العظيم تقول اخوي يموت عليك ويريد نجي نخطبك. امس واحد حضرته هم يريد يخطبني من بغداد. ها، وصلوات على محمد، الوالد كل ساعة تخابرنا على اعلان، والعرسان كل ساعة يجيني واحد، حتى واحد انتم تعرفونه هم كل ساعة يخابرني: يلا زينب خلينا نروح نعقد. لو شعرك انصحك، انا ما قلت شغله اذا ما مجربتها، جربتها براسي. والله العظيم كل ساعة يخابرني واحد. ها، وصلوات على محمد، الناس كل ساعة يخابرونا على اعلانات. ها، والحياة احسها حلوة صارت، مو مثل هذا الاسود، تصبغين راسك اسود تسود حياتك. اي انا احب الشعر الاسود، هو حلو، بس والله العظيم انا جربته زين، يعطيكن فد شي. ها، اهلا وسهلا بك قلبي. ها، انا قلت كم شغله، انت انا خياته، قلت كم شغله اذا ما مجربتها. والله العظيم الساعة خابروني ناس من البصرة يردون يجون يخطبوني، وواحد هم تعرف ان انت هم يريد ينعقد، وواحد امس حضرته هم من بغداد. اريد خبز بلف قلبي. ها، واهل الاعلانات هم كل ساعة يخابروني. ما كان شغله جربن لون شعركن يتلون حياتكن تلون من السودن شعركن. قالت لي وحده، قالت لي وش زنيبه وش تصبغ شعرها اسود تسود حياتها، وانا صبغ الشعر الوان وشوفن هسه ما كان شغله. جربن وشوفن. شكرا يا قلبي. قولوا صلوات على محمد، ذكروا محمد وال محمد. قولا قولا. ها يلا، انت ما كيف تطش؟ لا وين اطش؟ يا ما طشت. ليش الطش؟ يا ما طشت. يلا يلا، غطيتك غطيتك. شوف هذا ولد ويستحي، واحنا النسوان ضلينا عاد نطلع ارواحتنا. ولد ويستحي خاف ينشر، واحنا نطلع ارواحتنا 24 ساعة. اقعد يا فلان، اقعد يا فلتان. ولد يستحي يطلع بالتيك توك. قيس شكرا. انا ما